السلام عليكم والشباب، مرحبا بكم في الحلقة الأولى من برنامج فقسة الناس. هذا البرنامج اللي غادي يعتني بالمواضيع الاجتماعية والسياسية وكل ما يغدد الإنسان والشارع المغربي عامة. اليوم غادي نناقشوا واحد السيدة باغا دير روينة، حيت أصلا الكلمات ديالها كيطيحوا الكرش وكيصيفطوا الكابينة. غادي نستقبلوا جميع وبحرارة وبحال هكا الفنانة زينة الدودية. اعطيني ساكي، باغا معاكي، باغا نبان اليوم زوينه. عليكم النشاط، الله ينزل عليكم النعلة صبا صبا. ها اللي قلنا، ها اللي قال الشوافه وغنات عليهم ام كلثوم، ها اللي ما بغيناش اصلا. انا ملي تصنت لهاد الغنايه وسولت عباد الله، جوج اجوبه جاوبوني. الجواب الاول قلت لهم كي جاتكم الاغنيه؟ قالوا لي الدقرية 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 فخس. وملي سولت وحدين اخرين كيفاش كتجيكم مولات الاغنيه؟ يا بنت الكلب يا واطية يا زبالة. ما دويتش هنا اصلا. اليوم غادي نشويو لك الشحمه فوق ركابيك. اليوم دوزي منين ما دازت سينا. انتي لا كنتي مسخوطه مع راجلك احنا مالنا؟ انتي لا كنتي خايبة وع ربي ما عاطيكش الجمال احنا مالنا؟ وهناري. اتغرقي فيه، اتغرقي فيه، ومازال ماشي ما تشوفتي والو من عندنا. اصلا انا كندد واناشد باش تعاودي الاغنيه، حيت الاغنية اللي غنيتي ناقصه، ما كاملاش في الكلمات. ما تقوليش عطيني ساكي باغا ماكي، نسيتي عطيني ماكينة الحسانة نحسن طوابي، نحسن موسطاجي، نغسل خنزي، عاد نخرج هذيك الساعة هي للزنقة. انتي باغا تفسدي لينا المجتمع، باغا تخربقي لينا العيالات كتر ما هما مخربقين. الي جينا نسولو زينة، واخا تي ما زينة تا شي زين، اشنا هو l'objectif qualificatif positif اللي بغيتي توصلي النساء المغربيات؟ جاوتينا. انا كنطلب غير من العيالات اننا نديروا الضفيرات، نماكيو، نعكرو، نكونوا زوينات، بس انا ما طلبت حتى شي حاجة اخرى. قردة قردة، واخا تلبس بيرميدة. ترى ماشي عقردة، تشيتا شي كلمة عجيبة ما كيناش عندنا في المجتمع. واش كتعرفي المقولة اللي قالها ولد حادة: مهما زاد جمال المرأة صارت مرحضا للرجل؟ واش كتعرفي راه كاين الفرق عظيم ما بين الدرية اللي كتسرح وهي حفيانة وما بين الدرية اللي كتماكي وتخرج وسط الرجالة عريانة؟ راه ماشي هذا هو المجتمع اللي باغيين نبنيو. انت اصلا كتساعدي على الفساد وباغا تنوضي الروينه في الرجاله. هذا تحريض منطقي على الفتنه. وخرجي ليها direct. اغاني اللي ولينا كنشوفوا اصلا الاخرين ديال الفنانة بعد نجاح الاغنية ديال سعد المجرد، وليتو كاملين كتوجهوهم للخليج، حيت الخليج عندهم البينكا، غيعيطوا لكم السهرات ديالهم privé، تشطحوا ليهم، يعلقوا لكم الفلوس ويبركوا عليكم: عاش الشعب المغربي، عاشت بلدي المغرب، عاش. حشمتوا بينا، راه عيب وعار هادشي، راه عيبه. والريميت والتريكه ديال 400 مكمشه. نتوما اصلا ملي غيتزوقوا الدريات ويخرجوا بحال الطعارج في الزنقة، ديك الساعة اللي غيولوا يشوفوا فيهم الرجالو. والدريه اصلا اللي كيطوطوا على 10 الرجال ما كتبقاش صالحه للزواج، كتولي بحالها بحال دفتر الوساخ. الدريه يقولها سيري تحجبي، سيري على الشيطان، سيري بركي في داركم، تيجي شي ود الناس ويديك وما عرفت شنو. نوض حقا ما حقا عطيني ساكي، وغدا انا نوض نغني لك عطيني قرصوني واللوحه ونقول لك لا الاغنية انا فقط اطالب الرجال باش يلبسوا كراسنهم. الخوى الخاوي داير هذا الخريف هذه، وباش يقتلوك ويعجبوك ملي يخرجوا لك في الاعلانات وفي التلفازات تيبركوا يقولوا لك. الحمد لله، انا ملي كنجلس في الدار عندي اختي تبارك الله زوينه، كتقول لها الوالدة ديالي: نوض الزين، خلي المسراره تبرك. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ اه ويلي ولي، زوينه، بركيه المسراره، قبح الله وسعي الفقر. انت يا زينة كتغني الراي، كنتي تغني الشعبي، هو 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 هو. اش قربك لهادشي؟ اش داك تلوحي في هادشي؟ اش داك تلاحي فينا عليه الشيطان وبردي؟ راه هادشي اللي كديري فيه راه المنكر وعيب. راه 4 المليون ديال المشاهدات اللي ديتي، 4 المليون ديال المراهقات اللي غيتبعوا هاد السيل. كتحرضي على الفساد باسم الفن. اصلا الغنى حرام، الغنى حرام ولا ماشي الغنى حرام؟ تا الغنى حرام اسيدي، حرام، ولكن ما تبقاوش ترسخوا لينا حنا الغنى عندنا، الله يجازيكم بخير. وتتنوضي تغني عريانه وحفيانه وعطيني صاكي باغا ما كيسيري حاكي، راه الفساد المبين. وال message اللي بغيت نوصل لهاد السيده: اتقي الله في نفسك وسيري ديرها في ولادك. وإلا كنتي مسخوطه مع راجلك وما كتبانيش لي زوينة وباغي تباني غزاله، باني لي كركدان، باني لي قردة، باني لي شي حاجة اخرى. حنا ما توسخيش لينا الافكار ديالنا. بلا ما نطول عليكم، كنتمنى هاد الحلقة تنال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوها مع صحابكم وديروا لينا j'aime. باغا نساكي هماكي حاكي حاجة السامعين. السلام عليكم الشباب.